الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما واضلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله إياكم من البدع والضلال والنار. حديثي معكم اليوم معشر المسلمين، نعم، جاء عند الطبراني وحسنه الألباني رحمه الله من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الناس أحب إلى الله وأي الأعمال أحب إلى الله؟ إمام الطبراني رحمة الله تعالى عليه يورى حديثنا إمام الألباني دمه صحيح الجامع إذا سنة كتابات شولاي حديثه حسن لمر جامي بكانه. حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما السنة وراه حديث دمه يزقبلن من إلى عبد الله بن عمر عند سوية متى ودى رسول عليه الصلاة والسلام فقال: من عليك متى بوالا يا رسول الله، رسول الله ملاكتنيا هوي، أي الناس أحب إلى الله؟ كسول جوج ما أنه بتام الله زند يتودده، وأي الأعمال يتنيو سرانو دمو أحب إلى الله، الله زند يتودد سرا يتنيو نو كسوجس الله زند يتودج ما أنه بلو طيقاچو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد من آلوت: أحب الناس إلى الله، الله زند توداج يبلت أمي وددو سووش بلو مالت أنفعهم للناس، سول جوچن يتقمو سوچ ناچو، بديناچو بدنياچو يتقمو سوچ ناچو، الله زند توداج. وأحب الأعمال إلى الله، الله زند متوداج سرا ميبالو سرور دستانو تدخله على مسلم، دستان بأند مسلم لاي مكتتنو سويون ما سدست، أو يدمو تكشف عنه كربة، سويو تشقروال شقري متابتال يان شقر كسو مقرف مانسات كشف مادرك، أو ويدمو تقضي عنه دينا إذا لبت إذا تشكموال إذا أنت كفل لتعالى، أو تطرد عنه جوعا ويدمو رهاب لبت رهابون تاسوقد لتعالى. كذبها الرسول عليه الصلاة والسلام من قالوا: لأن أمشي مع أخي المسلم، إني كأند مسلم وندميغا مهدي في حاجته، يونا حاجة لأسفصملت، يونا قداي لأسفصملت، حاجة ولفصملت كسوغا مهدي. لأن أمشي مع أخي المسلم في حاجته أحب إلي، إني زند توددنو من أن أعتقف في هذا المسجد شهرا، يعني مسجد الرسول، بس مسجد وسط عند ور اعتكاف كمقبات إن إذن تودد نوال رسول صلى الله عليه وسلم.
ከዛ በኋላ ምን አሉ ቀጥሎ ومن كف غضبه ቁጣውን ዋጥ ያደረገ ሰው ቁጣውን የሰበሰበ ሰው የቁጣውን ውጤት ያላሳየ ማለት ሰው ሲቆጣ ወይ ማታል ወይ ይሳደባል ያን ቁጣው የሚያመጣውን ነገር የሰበሰበ ሰው ومن كف غضبه ቁጣውን የሰበሰበ ሰው ستره الله عورته الله عيبون نورون يسترلታል ይደብቅለታል ومن كظم غيظه ቁጭቱን ደሞ ንዴቱን ደሞ ዋጥ ያደረገ ሰው ለአላህ ብሎ ሶብር ያደረገ ሰው ولو شاء يمضيه امضاه ቁጣውን መፈጸም መበቀል የቻለ ማለት ነው አጸፋ መመለስ የቻለ የተወሰው ማለት ለአላህ ብሎ ዋጥ ያደረገ ሰው ومن كظم غيظه ولو شاء ان يمضيه امضاه ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة قيام كان الله في لبون كجالوت يملوال الله اندي كجيل رجاء يملوال ومن مشى مع أخيه في حاجة كوندمو غاي تنقساقس حاجاون لشفنلت حاجاون لياوطالت حتى يثبتها له حاجة اسكي فصم درس حاجة اسكي فصم درس كسويو كوندمو غاي تنقساقس ማለት ነው أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام اغروش بمنشرططበት ቀን الله اغرون ያጸናለታል الجزاء من جنس العمل ይህ ሐዲስ ብዙ ቁም ነገሮች ብዙ ምክሮች ያካተተ ነገር ነው ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም በዚህኛው ሐዲስ 9 አንኳር ነጥቦችን ነው ያሰፈሩልን ማለት ነው መጀመሪያ ላይ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሱሐባ ይጠይቃል ጀነት አንዱ መጥቶ ጀነት የሚያስገባኝ ንገረኝ አንዱ ከጀሃነም የሚያርቀኝ አንዱ ሰዎች ዘንድ እንዲወደድ አላህ ዘንድ እንዲወደድ የሚያረገኝ ስራ ንገረኝ ብዙ ጥያቄ ጠይቋሉ ሱሐቦች ህማቸው ወንያቸው አኺራ ነው ሐሳባቸው ጀነት መግባት ነው ከጀሃነም መራቅ ነው የአላህ ውዴታ ማግኘት ነው የረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ውዴታ ማግኘት ነው ዋና ሐሳባቸው ህማቸው ሰማይ ነው ሱሐባ እኛ ግን ዛሬ ዱንያ ነው يتلالفن يقولالفن الله المستعان الناس قام ممساسل اللبن فتشبهوا بالكرام إن لم تكونوا مثلهم فإن التشبه بالكرام فلاح دقاق سوج قا الناس نكون مهون كالشلن بالناس ممساسل اللبن سبحان الله آخرة نو اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة بلو الرسول عليه الصلاة والسلام تككل لنا هيوت يا آخرة هيوتنا آخراتو أساس بواتشو الله زند توداج لمهون الله زند توداج لمسراتنا صحابة إيه صحابة متو أي الناس أحب إلى الله بلو تيكاتشو عندنا وأي الأعمال أحب إلى الله الله زند توداج سومانو رسول صلى الله عليه وسلم من قالت أحب الناس إلى الله الله زند توداج بلو مالت مانو أنفعهم للناس ሰው ልጆችን የተጠቀመ ነው ሰዎችን የተጠቀመ ጥቅሙ የበዛ ሰው ዱንያቸውን ይጠቅማቸዋል በዲን ይጠቅማቸዋል በእውቀት ይጠቅማቸዋል በገንዘብ ይጠቅማቸዋል حتى በሽምግልና ይጠቅማቸዋል ሰዎች ይጣላሉ ሽምግልና ያስታርቃል ወይ ደግሞ መንግስት ጋር ሄዶ በክብሩ ሙስሊሞችን ይጠቅማል او تعليم او اصلاح ማስታረቅ اهم شيء ጥቅሙ የበዛ ሰው ዘርፈ ብዙ ጥቅም ያለው ለማህበረሰቡ አንዳንድ ሰው ሙስሊሞችን መጥቀም ቀርቶ ለሙስሊሞች በላእ ነው አንዳንድ ሰው ምድር ላይ እንቀሳቀሳል ለአባት ለእናቱም ጸር ነው ለማህበረሰቡም ጸር ነው ጉዳት ብቻ ሰውየው ሲሞት እኮ يستريح منه البلاد والعباد والشجر والدواب عندنا ሰው ሲሞት እንጨቱም ድንጋዩም ሰውም ያርፋል አልহামዱሊላህ ይባላል سبحان الله عندنا سو سيموت سو በጣም ያዝናል ለምን ጥቅም ስለነበረው ያ ሰውዬ ጥቅሙ ይቆማል ابن باز كذا في السلف الصالح رسول عليه الصلاه والسلام ሲሞቱ ዱንያ የጨለመው እኮ ጠቃሚ ሰው ስለነበሩ ነው ከነሱም በኋላ ሱሐባ ሲሞት የሚታዘነው ابن باز رحمه الله በቅርቡ ነው የሞተው ዛሬ 20 ምናምን
እሱ ሲሞት ስንት ሰው ነው ያለቀሰው ስንት ጥቅም ነበረው ረሂመሁላህ አንዳንድ ሰው በቻለው መጥቀም ይችላል ግን አይጠቅምም አንዳንድ ሰው ይጎዳል እንደው ሰው እኮ ባይጠቅም ራሱ እኮ ጉዳቱን መሰብሰብ ይችል ነበር ግን አያረግም ሰው ልጅ አላህ ዘንድ የተጠላ ሰው ነው ማለት ነው በተቃራኒ ሰዎችን የሚጎዳ من ضاره الله ሙስሊሞችን የሚጎዳ አላህ ይጎዳው ሙስሊሞችን حتى بكلمة طيبة መጥቀም አለበት رسول عليه الصلاة والسلام رأيت رجلا نعم في الجنة جنة አይቻለው ሰውየውን አይቻለው نعم رأى شوكة على طريق المسلمين فأزالها شكر الله له وغفر الله له مسلموችን ተጠቀመ ማለት ነው اللهم بلوال وافعلوا الخير لعلكم تفلحون دنيا ما آخرة اندتدنوا ملكا من سراسروا خير الناس أنفعهم للناس بل الحديث رسول بلاج صوبلو مالت سووشن يتكمنوا كذا وهذا رسول اسكتلو أحب الأعمال إلى الله زن تودع شراء عنده سرور دستانو تدخله على مسلم ما سدست ይሄ ደግሞ ምንድነው በሐዲያ በስጦታ بكلمة طيبة ጥሩ ንግግር በመናገር ማስደሰት او مساعده እነሱን በመርዳት ወይ ደግሞ እነሱን በማበሰር ደስታ ከተገኘ እነሱን ማበስደት ሐዘናቸውን በመካፈል እነሱን ማስደሰት وقولوا للناس حسنا ለሰው ልጆች መልካምን ተናገሩ እንዲደሰቱ خير ነገር አይናቅም لا تحقرن من المعروف شيئا كمالكام سرا عنداتشنم انداتنك ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق واندمهن بطرو فقاقتا بشاشة طرو في ذا سايتهم قابيهن يميناك أيضا اللهم مسلم لا يدستا مكتت الله يميود نقرنو لينيو أو تكشف عنه قربة انكو استقبال مكراو استقبال عندان دي دنيا بلاء ሰው ተለያየ ይታመማል ወይ ኪሳራ ወይ ቃጠሎ ደርስበታል ኩርባ ጭንቅ ሐሳብ ራሱ አንዳንዴ በሐሳብ ይወጠራል ያን ነገር ማንሳት ከሙስሊም ሐሙን ሽዳውን ማንሳት በማዕናዊያም በማዲም በገንዘብም በጉልበትም ሊሆን ይችላል رسول عليه الصلاة والسلام بل حديث من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا كأن مسلم ጭንቅን ከዱንያ ጭንቅ ያነሳሰው نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ከቂያማ ቀን ጭንቅቶች አላህ ጭንቁን ያነሳለታል الجزاء من جنس العمل ከራሱ ሷሃቦች ከራሳቸው بل ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ወንድም ይበልጥ የሱ ይበልጥ ነበር ሷሃባ كذا على رسول عليه الصلاة والسلام أو تقضي عنه دينا إدا ينور بتال إدا استقبال شجر يبدرال بدر مكفل أي شلم يزانه ماجز دين ملو كشالو مكفل على بلزا ماجز ويدمو يا بدر وسوقا هيدو شمقلنا قبطو عافون دي الماس درق ويدمو ماجز هي تلك صدقانو سبحان الله رسول عليه الصلاة والسلام من أنذر معسرا يتشجرن سو ياقوي يلت جزي وستو سو أو وضع له ويدمو قماش ويدمو يتولد سو أظله الله في ظله الله يتلوال تلاو سر كياما كان الله بقرانه وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة عند سو ለሰው ብድር ይሰጣል ያ የተበደረ ሰው ደሃ ይሆናል በአንድ ወር ይከፍላለው ይላል ወይ በአመት ይከፍላለው ይላል በአመት ቀጠሮ አምጣ ገንዘቤን ብሎ ሲጠይቅ ሀብታም አበዳሪው ገንዘብ ከሌለው አላህ ምን አለ ወኢን ካነ ذو عسرة የችግር ባለቤት ከሆነ እዳ ያለበት አካል فنظره ይጠብቀዋል አላህ ኢላ መይሰራ ለሰውየው እስኪገራለት ድረስ እስኪያገኝ ድረስ ይጠብቅ እንዳያጨናንቀው ነው ሰውየም ደግሞ ካለው ቶሎ ይስጥ ነው ወዳውኑ ነገ ዛሬ እንዳይል ረመን ረሱል አለይሂ ሰላም በሌላ ሐዲስ ምን ብሏል مطل الغني ظلم እያለው ማዘግየት በደል ነው ወይ ደግሞ መሸምጠት መካድ
من أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله كذا في من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه يسوي إنجاز بيتقبل سو يملس له بملي يكون الله يعجزوال يملس اللتال لما كاد يوصي مسلم جنزب لما وسد لما بربر كون يتبدروا أتلفه الله دهنة إتلاف ودمت يا متابتان سلازي معجز إهم الله زن التودد سر لينيا التودد سر أو تطرد عنه جوعا يرابال رهابون كسو ما بارر طرد مالت ما بارر نو عنه جوعا من مارن نو تابلا ولا تاتت ولا كمت بلاو تاقار ولا هانت زن يالو مجب نعم دهان مابلات مسكين مابلات من أحب الأعمال إلى الله ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا يا بلالو دهان مسكين إسرنيان يا بلالو كم يودوت نقر يوددوت يا مجب ترفواتشو ويدمو يتقالوت نقر عدلم على حبه يوددوت سيابلو جن إخلاص አላቸው እኛ ምን ፈልገው አላህ ዘንድ ደሞዝ ነው ከናንተ ምስጋናና ውዳሴ አንፈልግም ነበር የሙእሚኖች ባህሪ ናም ካበላ በኋላ ግን መመጻደቅ እንደዚህ አርገለ ይሄ ከሆነ ከባድ ነው አላህ ጀለ ወዐላ ምን ይላል በቁርአን ላይ ሱረቱ አልበቀራ ላይ ወደ መጨረሻ አካባቢ نعم ومغفرة قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى ጥሩ ንግግር መናገር ለለማኝ ለደሃ قول معروف ደሃኮ ተርቦ ነው ከቤቱ የመጣው ተጠምቶ ነው ከቤቱ የመጣው መጥቶ ክፉ ንግግር ይናገራል ብዙ ጊዜ ስጠኝ ይላል ያመናጭቃል ቤት ያንኳኳ በጉልበት ሊያንኳኳ ይችላል አላህ ምን አለ قول معروف መልካም ንግግር መናገር ለደሃ ومغفرة بمياتفوت بميابلاشوت بميسادبوت دمو عفو مالت قول معروف ومغفرة خير يتشالنو من صدقة يتبعها أذى صدقة ستة كم تابارو صدقة ستة كم سادبو كم تامناچكو باسطو يشال العفو بتل قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى الله يتبقاك مسجون أملاكنا كذا بمزارك اللهم لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس لا تبلاشوا صدقاتكم بما مساعدك يقول لي عند منافقوش سلزي دعان مابلات ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا رسول عليه الصلاة والسلام دعان مابلات جنة ياسقبال أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بالسلام حديث الله إن أنت سويت مقبنا أبلو سبال حتى كده وش راسو أبلو نتبالو جن وأنا والسابي لا دهاسيون أجروا مضاعفة اطف الدرجال لمن الناس محتاج لنبروا مارضنا كذبوا على رسول عليه الصلاة والسلام نالو لأن أمشي مع أخي كوندم ميغا مهدي على رسول كون عليه الصلاة والسلام في حاجة عند حاجة يا مسلمين عندي وندم من مسلم حاجة كما فسم لمثال مداني تقوى مغزات آكم كتما السن إذو مغازات يتندهونا إذا هيدو بزي ملكو ويدا مو يوانا نگر مياسفسم قد الله يا نگر هيدو كسوغا ماسفسم سلم ما يشل أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا مسجد الرسول متوشي ما أمس متو إطف أما توشي مالذي متوشي عندشي إطف نو صلاة مسجد الرسول السلام مسجد عندشي إطف نو متاسبو قرآن ذكر صلاة باتك علي إطف كاليلوش مسجد كما كاكتلو مسجد النبوي نو إذا وست اعتكاف عند وركون عند كانوا لكن كو ادلم
ربما عند حاجة لما فصمكو عند ساعة ولا ساعة كذا بتاج كذا بلا اللي فجي جلال كانوا مولو راسو بفجكو يعند ور اعتكاف سيبالكو زنبلو مكمت على عبادة ذكر صلاة دعاء لبت كذا يبلطالالو لأن أمشي مع أخي في حاجة أحب إلي من أن أتقف في هذا المسجد شهرا قضاء حاجات الناس يسوچن قداي مفسم أفضل من اعتكاف شهرا في مسجد النبي عليه الصلاة والسلام لما فيه من النفع المتعدي للخلق تكمو تشاغاري تكمنو اعتكاف كل لراسنو جن سوچن متكم دمو تكمي تشاغاري نو كموتكم بوهالا يدرس اللهال والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه الله باريون يردال سويو وندمون اسكرد درس ما دام تعين أخاك الله يعينك الله يردال أنت وندمهن اسكرد درس كذا على الرسول عليه الصلاة والسلام قالوا من كف غضبه قطاون يسبسبسو ستره الله عورته الله إفرت قلاون عيبون عبساون يستر اللتان والله حيي ستير الله جل وعلا حياء أدراقينو ستر يودال ستر مدبك وانجل لباروش يدبك على الله جل وعلا غفار منو ما ذكون من الستر يدبك على سووشن وانجل الله جل وعلا أوردم الله جل وعلا الله حيي ستير من أسمائه الستير عبد الستير يبال الله مثالي عندي سو كالله اسم ستير نو ستر نعم قطان مسبسب وات مادرق على مبكل يشالو الله جل وعلا رسول عليه الصلاة والسلام ليس الشديد بالسرعة قلبتنيا بلو مالت عدقنيا بلو مالت سووچن بقلبت مرلا يميت لا يدلم قلبتنيا طرو بلو مالت الله زن توداج بلو مالت إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب قلت زند راس مقواقم راس مياز لقوام لا تغضب أو سيني سلاجو لا تغضب فردد مرارا وقال لا تغضب إن دات تقوتا ممارا من دات تقوتا مالت يمياس قوتا النجر راك كتقوتا دمو يقوتا وطيت إن دات تاساي مارتنا سو تقوتتو ميارغو نجر هانتقنا التادرك قوتاهن ما قوتاتر أني سوسي قوتا قومو كوني كمتال قجبلو كومونو يتنيال وضو يدرقال إبليس يجمرال إبليس كيسات نتفترو عندي سو دمو سيكوتا يغلال إبليس دمو دمو سربرو يهده يبلت ياغلوال كذا بوالا كفو تناغر كفو يسرال كذا بوالا تسعتناو سويو كتنادد كذا بوالا كذا بوتا يدل علي بن أبي طالب كفاطمة قا بونا لقر تتالتو بيت التقمتم مسجد رو تنيا قطاو يبردال اكو دمو يبردال كذا بوالا يبردال كذا بوتا منقساقس مسجد مهد كذا رسول مسجد اغنيوت مارنو تنيتو الشاهد قطا كباتنو كذا بوالا رسول عليه الصلاة والسلام سمنتنيا ولا منالو من كظم غيظه قجتون وات يدرقسو ولو شاء يمضيه أمضاه ما فصم يشاله بفصم يشلال ملأ الله قلبه رجاء يوم القيامة من مالتنا يا مؤمنوش بهاري تلابسه قطاون يالفصمه نعم قلبو يا الله رحمتنا يا الله رجاء يملال والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين يا جنة سووش بهاري وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون الله أكبر سورة آل عمران لا الله جل وعلا مؤمنون بهاري كقل سبتان دو قطاچون ميوتو قطاچون وات والعافين عن الناس سوچنم يكرم يميلو
ألا تحبون يغفر الله لكم والله غفور رحيم أبو بكر مستا مبال نبرة نعم تنادوا بالزمد نبرة أبو بكر نفقا يا بلا يتو نبرة دعا نبرة هي مهاجرنا زمدنا نبرة عائشة منافقوش عائشة بتاچو ሲተቹ እሱም ደግሞ ያው የነሱን ወሬ ሰምቶ እሱም ትንሽ እንትን ብሎ ነበር ሁለተኛ አላ በላህም አላጣም ብሎ ምሎ ነበር الله جل وعلا ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة إن دايمل إن ألا بلام خير نجر سرا على سرام بلون دايمل بلو الله ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم بلا إن فلقالن الله عندي مراجو أتفلقوا أرن فلقالن بلو أبو بكر صدقاون كتلبت ما جرش عليه رسول عليه الصلاة والسلام ومن مشى مع أخيه في حاجة كوندمو غاي تنقساقس قداون لياسفصملت حتى يثبتها له حاجه اسكيس فصم درس ابرو كدي يتشكركر سو مانو كጓደኛው ጋር حاجه እንዲፈጸምለት አንድ ወር ሳምንትም ሊሆን ይችላል اثبته الله قدمه الله اجرون ያጸናለታል يوم تزول الاقدام اجروች صراط ላይ እግሮች በሚሸራተቱበት ሰዓት ቀን سبحان الله ወንድሙን ያገዘ ማለት ነው حاجه እስኪሞላ ድረስ الله جل وعلا قيامة كان يوم الفزع الأكبر يدنقاتي وكان يا سنوال إن داي دنقت ألا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون كتبالو تيمد باتوال يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء الله يسألنا للنزا يامنوا بدنيا بآخرة ملك الموت موت روح لوسدسل لا إله إلا الله يوفقال قبر استلم من ربكم ما دينكم النبي سبال ربي الله اندل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت لا إله إلا الله بلون دي موت قبر استم تككلن يمال سندي ملس قياما كانم الله يا زنوال نعم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم እናንተ ያመናችሁ አላህን ከረዳችሁ ምን ማለት ነው አላህ ትእዛዝ ከፈጸማችሁ የአላህን ክልከላ ከራቃችሁ የአላህ ትእዛዝ አንድ ሙስሊምን ከማገዝ አንዱ ነው ويثبت أقدامكم እግሮቻችሁን حتى ጠላት ፊት ላይ አላህ እግርን ያጸናል ይሄ ሐዲስ ትልቅ የሆነ ሐዲስ ነው سبحان الله የጀነት መንገድ ፍንትው ተደርጎ አላህ የሚወዳቸው ሰዎች ማን እንደሆኑ الله የሚወዳቸው ስራዎች ማን እንደሆኑ ጀነት የሚያስገባ ከጀሃነም የሚያርቅ ነው فمن زهزه عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور جنة ገብተው ከዛት ከጀሃነም ዳነ እሱ ነው ስኬታማ ዱንያ ታላይ ነች ዱንያ ሸገለትና ዱንያ እኛን ቢዚ ያደረገች ሀመገማችን ጭንቃችን ይሄ ሆነ እንጂ خير ነገር ሰፊ ነገር ነው الله جل وعلا نعم አስቀምጧል رسول عليه الصلاة والسلام أسكمتوال إنيا من دنو مكة البتشانو عدم الابتداع بديل الله على ما جمر على ما كنس إنيا مكة لو قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا هذا وبالله التوفيق والحمد لله رب العالمين